مرحبا بكم في خيمتي. شربة المرمز اللي حضرتها لأول يوم في شهر رمضان. كما تعرفوا المرمز يساهم في تسريع عملية الهضم. في قديرة تاعي تاع الفخار حطيت شوية من الزيت ومغرفة من السمن، طريفات من اللحم الغنمي، حبة من البصل اللي كنت رحيتها، وحبة من القرعة اللي رحيتها في الغوبو. حطيت ربطة من الحشيش وغصن من الكرافس والنعناع اللي كنت ربطتهم حنحيهم في الأخير، الملح، الفلفل العكري، الفلفل الكحل، راس الحانوت، القزبر وشوية من القرفة. نقلي مليح ونغطي القديرة تاعي ونخليها تطبخ على نار هادية. من بعد نزيد كمية من الحميصة المشمخة وزوج حبيبات من الطماطيش اللي كنت رحيتها ونحيت لها القشرة والزريعة ونخليها تزيد تتقلى مليح مليح. بعد ما تقلى لي كل شيء زدت مغرفة كبيرة من ال tomate concentrée وزوج مغارف من المرمز اللي كنت غسلته ورنخته في الماء. نمرق القدرة تاعي بالماء سخون لليدين ونخليها طيب. نقدمها مع الحشيش مقطفة وعصرة من القارص وبالصحة والراحة. ما تنساوش تخليو un commentaire يفرحني ويشجعني و abonnez.